واحد الفيديو متداول في بعض وسائل التواصل الاجتماعي للإعلامية المغربية المدعوة بشرى الضو، كتحدث فيه على رئيس الحكومة المغربية الحالي عزيز أخنوش، والأسلوب اللي كتحدث به نقدروا نعتبروه أسلوب عاطفي، بحال إلا كتحاول تستعطف الناس تجاه عزيز أخنوش. ويا حسرة هذه إعلامية محتكه بالوسط السياسي ومحتكه بالوسط الشعبي وعارفه الواقع ديال المغاربة. اللي كنعرف عليه كيدير الخير اخا يوسف، كيدير الخير اللي ما يمكنلكش تصوره. راه المحبة الناس ليلو مساليه les réseaux sociaux. انا دوك les réseaux sociaux فاش كيتكونوا les critiques بزاف على شي حد surtout في السياسة ما كتثقش بزاف فيهم، حيت كيكونوا احزاب سياسية حتى هما عاطين الناس ديالهم مبوسيين، وكتكون عاوتاني الذباب الالكتروني، يعني راك عارف سير commenter سير سلخ هذا سير باش ترسلوا الصورة ديالو. mais عاوتاني في الواقع انا كنشوف حاجة اخرى. والله العلي القدير كنقول لك كيعاون الناس، كيعاون الناس و sérieux، وفاش كيمشي للبلاد كي représenter المغرب مزيان، حيت كانوا كوارث هي مثل العدالة والتنمية والله. يعني la classe ويعرف يهضر ورجل نجح الاعمال ديالو في المغرب. شي يمشي تا هو لاوروبا ولا كيمشي شي دولة كيمثل سيدنا، راه يعني كيمثل البلاد ديالنا، راه احسن تمثيل، voilà. oui، mais المهم de toute façon حنا المجتمع المغربي une fois غادي تقول شي حاجة زوينة على شي حد اللي بحال هكا في السياسة غادي تبان. لا surtout لا خصك حيت واحد لاباس عليه وعنده الشركات. انا راه في راسك انا واضحه، واش كاين شي وضوح؟ انا واضحة واحد الوضوح اللي ما يمكنلكش تصوره، حتى شي حاجة ما كتكون عندي تحت الطاولة. فهمتي؟ oui. الله اكبر على الحق، الله اكبر على الحق. سمعت في الكاميرا. تكون سمعت، bien sûr. الا كاين شي ذباب الكتروني ودي بشرى راه هو انت، راه الاسلوب ديالك والطريقة باش كتهضري كتفضحك، كتبينك انك تمارسين ما يسمى في اللغة في الدارجة المغربية بالحس الكابا. اما عزيز اخنوش ما نقدروش نهضروا على اموره الشخصية، تيدير الخير ما نقدروش نقولوا السيد ما مزيانش في هذا الشيء هذا، تيدير الخير ما تيديرش الخير، ما غاديش نقدروا نحكموا عليه. الناس اللي قرابين ليه راه هما اللي غادي يعرفوه تيدير الخير ما تيديرش الخير، وهذا الشيء ما كيهمش الشعب. تيدير الخير، classe، ناجح في الاعمال ديالو، هذا الشيء راه ما تيهمش الشعب المغربي. تيصلي ما تيصليش، كافر مؤمن، تيصوم ما تيصومش، يهودي كافر بوذي، هادشي ما تيهمناش كشعب مغربي. اللي تيهم الشعب انت كاعلاميه راه عيب طيحي لهذا المستوى هذا. الا تحدثتي فيه في واحد الامر اللي هو شخصي، ما تعتبريهش نجاح او تعتبريه راه تيقدم للمغاربة. داكشي تيدير الخير تيديرو لراسو، ناجح ناجح لراسو، classe classe لراسو، داكشي ما تيهمناش حنا كمغاربه. اللي تيهم المغاربة هو شنو قدم للشعب المغربي في هاد غلاء الاسعار، غلاء المحروقات الى يومنا هذا، البترول نزل مازال هو الفوق، غلاء الاسعار ديال جميع المواد. الناس ديال الحوز، الناس ديال الحوز اللي مازال تيباتوا في العراء الى يومنا هذا في الخيمات ديال الميكا، شنو قدم ليهم؟ فينا هي مليون وظيفة اللي وعد بها المغاربة؟ هذا الشيء اللي خصنا نتكلموا فيه على عزيز اخنوش، العقد اللي بينه وبين المغاربة. اما ديك تيدير الخير ما تيديرش الخير، تيصلي ما تيصليش، هذاك الشغل وهذاك امور كتهمو بينه وبين الله وبينه، داك الشيء امور شخصية، ناجح في الخدمة ما ناجحش في خدمته، تيلبس classe ما تيلبسش classe، هذاك الشيء امور عيب واحد الاعلامي مغربي انه يتحدث بهذه الامور بهذا الاسلوب هذا. هاد الامور ما كتناقش، الامور الشخصية ديال وزير ديال فلان انا ماشي شغلي فيه، يدير اللي بغى، هذاك الشيء ما تيهمنيش. اللي تيهمني هو شنو قدم للمغاربة، واش قدم شي حاجة للمغاربة، هذا هو المهم. اما الهضرة الخاويه ما تاكلش مع المغاربة، تبغيو تلعبوا لهم على العاطفة تستعطفوهم وداك الشيء، هادشي راه ما خدامش.